السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم جميع الوثائق اللي غادي تحتاجوها بالخصوص ديال révision ديال la pièce de théâtre Antigone. ال fichier اللي كتشوفوا قدامكم فيه 8 ديال الصفحات، وبالضبط غادي يكونوا هاد 8 ديال الصفحات التصحيح ديالهم كاين في 5 ديال الفيديوهات. يعني عندنا 5 ديال les parties اللي غادي نراجعوا بها المسرحية ديال اونتيغون باذن الله. بالنسبة لهاد ال partie هادي راه هي ال partie الثانية اللي باديه من السؤال 5. من بعد هذه ال partie الاولى، هذه ال partie الثالثة الصفحة الاولى ديالها، وهذه ال partie الثالثة الصفحة الثانية، هذه ال partie الرابعة، هذه ال page الثانية ديال الصفحة الرابعة، وهذه ال partie الخامسة. يعني هنا عندنا كاع les parties فيهم جوج ديال الصفحات الا ال partie الاولى والثانية. بالنسبة اللي بغى يتيليشارجي هذا ال fichier هذا PDF، ما عليه غير يمشي للتليجرام، او اللي بغاة على شكل فوتو يدخل la chaîne ديال الواتساب، كل واحد يدير داكشي اللي كيرتاح فيه. بالنسبة للروابط غادي تلقاوهم تحت هاد la vidéo او اي فيديو كما كان سابقا. Une fois كتهبط لل description كتلقى هاد الجملة هادي لتحميل جميع الوثائق. بغيتي اي وثيقة كيف ما كانت على شكل PDF، soit دوك les résumés ديال الروايات اللي كاينين في la chaîne، soit les exercices، soit التمارين اللي وليت كنحط مؤخرا، كلشي كاين على شكل PDF في التليجرام. ما بغيتيش تدخل التليجرام يمكن لك تدخل غير الواتساب. هاد القناة غتلقى فيها تصاور ديال التمارين اللي كنبارطاجي معكم وكندير ال correction. نتمنى ان هاد ال fichier هذا تخدموه في انتظار انني نحط لكم ال correction ديالو. الى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله. الى عجبك la vidéo، حسيتي براسك استفدتي منه، ما تنساش تابونا في la chaîne وتفعل زر الجرس باش يبقى يوصلك اي جديد. وما تنساوش خليوا لي التساؤلات ديالكم والاقتراحات ديالكم بالخصوص ديال اي حاجة احتاجيتوها او المحتوى ديال الفيديوهات المقبله. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.